أخي شكرا يا أخي، شكرا على 17 مشترك يا أخي. 17 مشترك كتير على قلبي، قلبي قاعد يذوب. خشوا على الفيديو. بدر ولدي استعد، بعد شوية رايحين البحر. تبى تعزم خالد؟ عازمه. من جدك يا أبويا؟ والله ما قاعد استهبل معاك. أخيرا راح نروح البحر. ألو خالد، راح نروح البحر. تعال بسرعة بسرعة، تعال بسرعة، تعال خلينا نجهز. ولدي أنا رايح استناك في السيارة. خلينا نفكر راح نسوي أنا وخالد، راح نفلها فلة. مين جا ذا؟ مين جا؟ في حد جا؟ مين هذا؟ شكله خالد. راح أفتح له الباب. بوم! فجأتني. مين فتح لك الباب؟ كنت لسه قبل شوية بروح أفتح لك الباب. أبوك فتح لي الباب. يا أخي من جد يا بدر رايحين البحر؟ إيه والله من جد رايحين البحر. أخيرا راح أروح البحر. أبوي من كثر ما عجبه المكان نام فيه. أقول لك إيش رأيك نسبح قدام؟ أنا ما أبغى أسبح، أخاف أغرق. ما عليك، أنا عارف أسبح. إذا أنت بتغرق أنا بساعدك. متأكد؟ متأكد ما عليك. أبوي يشخر في كل مكان. بدر بدر انقذني انقذني، حتى أنا برضو غرقت. أبويا أبويا، أبو بدر أبو بدر أبو بدر. أنا جاي. كيف غرقتوا؟ أنا ما قلت لكم لا تسبحوا؟ الحمد لله، أحبك أبويا، حتى أنا يا عمو. يلا انزلوا. خلاص طيب، شكرا يا أبويا. لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. شكرا على 17 مشترك.